Doctors. مستمعينا الكرام، تحياتنا الكبيرة وعودة لنستكمل مشوارنا بدقائقنا الأخيرة من برنامج أحلى صباح. واليوم إذا عبالك تستشير طبيبنا اللي معنا، استشر طبيبك. اليوم الاختصاص اللي معنا اختصاص جراحة أنف وأذن وحنجرة، واليوم رح ينضم لنا الأستاذ الدكتور خالد إبراهيم النوري، بروفيسور بجراحة الأنف والأذن والحنجرة بجامعة الملك عبد العزيز بجدة والعيادات الأولى الحديثة، اللي رح يحكي اليوم عن عزيز الرجل. مش حتعجبك كتير الخبرية، بس حيحكي عن الحاجز الأنفي والجيوب الأنفية والشخير. حطوا 300 خط تحتها على الشخير يا سليم. ها خلينا نقول صباح الخير للبروفيسور والدكتور خالد إبراهيم النوري. صباح الخير. صباح النور يا سيلفا. كيفك دكتور؟ شو أخبارك؟ الحمد لله بخير. يعني موضوع حلو، ويمكن كتير بيعانوا من موضوع الحاجز الأنفي والجيوب الأنفية. دايما بنسمع عندك جيوب عندك جيوب. طب جيوب إيه؟ جيوب فاضية، ما فيهاش فلوس، ما فيهاش حاجة، فيها حاجات تجيب شخير، تجيب حاجات مش حلوة. شو يا دكتور خالد؟ لا طبعا هو الجيوب الأنفية هي تجاويف موجودة طبيعي في الجمجمة، فدائما المرضى تيجي تشتكي تقول أنا عندي الجيوب الأنفية. هو الجيوب موجودة، لكن المشكلة دائما إنه كثرة الالتهابات أو كثرة المشاكل الخاصة بالأنف. الأنف بتركيبته الطبية معقد جدا، لأنه الأنف هو المكيف اللي بينقي ويدخل الهواء إلى الجسم. فطبعا طوله 8-9 سم، ولكن في 8-9 سم بيكون عندك عملية دخول الهواء والتكييف والأشياء دي. فاحنا بنعتبره أصغر مكيف الله خلقه على وجه الأرض. يعني سبحان الله من قوة التأثير تبعه. طبعا مشاكل الأنف يكون عندنا الحاجز الأنفي وانحرافات الحاجز الأنفي، ودي تمثل نسبة كبيرة من البشر عندهم مشكلة إنه الحاجز الأنفي معوج، تقريبا بنسبة 80% من الناس. جزء منهم حيشتكي بعدم التنفس، وفي جزء منهم حيحتاج إن إحنا نتدخل جراحيا لتعديل المسار الحاجز عشان التنفس. أوكي. الجيوب الأنفية عبارة عن تجويف بتفتح في الأنف إذا كان في مشاكل وانسد الطريق في الأنف، بالطبع الجيوب الأنفية حتكون متأثرة، فتبدأ مشاكل الجيوب الأنفية. أيوة. هما الاثنين مرتبطين مع بعض. طب نحن امبارح كنا عم نحكي عن عمليات التجميل حقت الأنف تحديدا، وقلنا لأي مدى يعني في أسئلة معينة لازم المريض يسألها للدكتور، ولازم المريض يكون على علم فيها. من ضمنها مثلا إذا المريض مثلا اللي عنده مشاكل بالأنف، هل عادي إنه يعمل مثلا جراحة أنف وبالإضافة للتجميل، وما يتأثر مثلا أو ما يتعرض الأنف مثلا لعوارض تانية مختلفة؟ تمام. الأنف ينقسم إلى جزئين. الجزء الداخلي اللي هو فيه الوتيرة والحاجز الأنفي، وجوانب الأنف اللي هي فيها القرينات الأنفية واللحميات مجازا بتقال. والجزء الخارجي اللي هو الجزء الظاهر للناس، هو الجزء الخارجي، العظمة الخارجية للأنف. ده جزء وده جزء مختلف عن الثاني. الاثنين يرتبطوا مع بعض في بعض الأماكن، ولكن التجميل ممكن يتم بدون تعديل الحاجز، والحاجز ممكن يتم بدون تعديل التجميل. والاثنين ممكن يكونوا مع بعض إذا كان المريض يحتاج تعديل الاثنين في نفس الوقت. متى المريض يحتاج تعديل الاثنين؟ متى في يعمل عمليات جراحية تجميلية؟ انت كدكتور بتنصحه امتى؟ التجميلية طبعا عشان كده الجراحة التجميلية بيقوم بها اثنين، يا جراح تجميل اللي هو تخصص التجميل، أوكي، او جراح انف واذن وحنجرة ومتخصص في تجميل الانف. فدي النقطتين. بالنسبة لنا احنا كجراحين للانف والاذن والحنجرة وتجميل الانف، بعتقد احنا معلوماتنا في تشريح الانف من الناحية الداخلية والخارجية يكون أحسن. ده النقطة الأولى. النقطة الثانية إنه في بعض الحالات مو شرط يكون التجميل الخارجي علشان الشكل. يعني الشكل احنا متفقين عليه، ممكن واحد ما هو معجب بشكل خشمه فبدي يروح للدكتور. حلوة خشمه طالعة منك، جميلة خشمه. لكن ممكن الأنف يكون الداخلي يحتاج تعديل في الخارجي
علشان نقدر نخلي الداخلي في المكان المضبوط. اوكي. يعني في بعض الحالات بنضطر ان احنا نتدخل خارجيا علشان نعدل الحاجز، نخليه يعني في الوسط ونخلي التنفس مضبوط. في نقطة كمان بس بدي اضيفها، الحاجز الانفي المفروض لما تتم عمليته ما يأثر على الشكل الخارجي. ايوه. يعني دايما سؤال احنا دايما نتسأله في يعني من المرضى. اوكي. التعديل الداخلي المفروض ما يأثر على الشكل الخارجي نهائي. اذا تأثر الشكل الخارجي في الانف بعد التعديل الداخلي معناه انه ده في خطأ في العملية. في خطأ بالعملية. في خطأ بالعملية. لانه المفروض انه ما يقرب من الشكل الخارجي اثناء تعديله للحاجز الانفي الداخلي. حلو، معلومة مهمة يا جماعة عم نسمعها. طب اليوم ربطت انت بين الحاجز الانفي، الجيوب الانفية والشخير، شو وضع الشخير؟ واعطينا الحل على السريع اذا في حل دخيلك يا خالد. لا الشخير طبعا الشخير لا الشخير ده مشكلة كبيرة احنا بنسميها اضطرابات النوم وامراض النوم. الشخير جزء منها، واللي اهم من الشخير ان الشخير بيكون مصحوب بتوقف التنفس. توقف التنفس هو ده الخطير. طبعا. الشخير ما هو خطير. الشخير بس بيزعج الشخص اللي نايم في السرير. بيزعج اللي حواليه. تمام. بس هو بيكون سحب نص الاكسجين من الاوضه. ايوه. الشخير انا بقسمه ثلاث اشياء. الشخير في الاطفال، وده مشهور جدا في الاطفال اللي هم 5 سنين و7 سنين. اوكي. وده بيكون غالبا من الناميات الانفيه او اللحميات الانفيه اللي موجوده في الاطفال، وعلاجه بيكون بعمليه استئصال الناميات واللوز، والاطفال دول دايما بيتحسنوا بعد كده بعد العمليه مباشره. الشخير اللي بيتم في المراحل العمر الوسطى وبيكون لشخص يعني جسمه طيب، ما عنده زياده في الوزن، ما عنده شيء، ده بيكون غالبا من ترهل في سقف الحلق او اللي هو اللهاء، منطقه اللهاء، ودي احيانا بيكون لها عمليه بسيطه. اوكي. الشخير الاكثر اللي احنا بنشوف منه نسبه كبيره اللي هم الناس اللي هو اكبر من كده في العقد الرابع مثلا، نقول من العمر او الخامس، وبيكونوا دايما عندهم زياده في الوزن. كل ما الانسان بيكبر عقد من الزمن نسبه الشخير تزيد في المجتمع. فدي المشكله مو مشكله شخير، دي مشكله توقف في التنفس مع الشخير. ونحتاج قبل ما نعمل اي شيء للمريض لازم يروح لما نسميه اختبار النوم، ينام ونقيس كل شيء فيه وهو نايم، ونسجل له ضربات القلب، نسجل كل شيء حتى تخطيط المخ. بناء عليه نقرر هو في اي مرحله من الشخير وتوقف التنفس، وبناء عليه تبدا عمليه العلاج مو دايما جراحه في النقطه دي. ممكن يكون دواء يعني، ولا ممارسات او تمرينات، ممكن يكون رياضه، ممكن يكون تنزيل وزن، ليه اشياء كثيره. عشان كده دايما احنا المشكله دايما مريض الشخير جاي ومعتقد انه هتصير له عمليه والموضوع ينتهي. لا، الموضوع بيكون ليه جذور اكبر من كده. طب قبل ما نختم معك في اتصال دكتور، خليك معنا نشوف اذا في استشاره. الو، صباح الخير. صباح الخير. اهلا وسهلا، تعرف عليك؟ الو. سكر بوجه، حلو كتير. طب بما انه سكر بوجه، في علاج لتسكيرة الخط دكتور خالد؟ لا بس الصبر. هيدا بده صبر. طيب كيف فينا كمان بكلمة أخيرة، اليوم بعد في حالات بدنا نحكي عنها بما يخص الشخير دكتور؟ لا، بس أنا أعتقد إنه أي مريض بيشتكي من الشخير إنه لازم يتابع دكتور الأنف والأذن، وهم دائما بيكونوا ما بين دكتور الأنف والأذن ودكتور اضطرابات النوم. وبس يعني من الطرائف الجميلة بس أذكرها إن إحنا دائما يعني السيدات دائما صبورين، ودائما يعني لما تيجي زوجة أو زوج بيكون بتشتكي إن هو زوجها بيشخر، بتكون صبرت عليه فترة طويلة. والعكس غير صحيح، دائما الزوج أول ما زوجته تبدأ تشخر على طول يجيبها العيادة على طول. طبعا هذا إذا ما خناقة بالمخدة. لا بيقول خناقة بالمخدة قبل ما توصل على العيادة. أنا عم بقول لك فدائما أنا أقول لهم دائما السيدات صبورين على الشغلة دي أكثر من الرجال. تحية للصبايا اللي عم يسمعونا اليوم، وهيدا باعتراف من دكتور. شكرا لك دكتور خالد إبراهيم نوري، أبدعت اليوم. شكرا على المعلومات القيمة، ويمكن ضويت لنا المعلومات في عن جد اشياء ما كنا بنعرفها. هلا عم بتوصلوا المستمعين، تاخرتوا. انا قلت من اولها ناخذ استشارات الطبيب، ولكن ناخذ حساباتك على السوشيال ميديا دكتور، اللي بيحب يتواصل معك باذن الله. شكرا. شو حسابك على السوشيال ميديا؟
خالد النوري، KHA خالد بالانجليزي، خالد النوري. خالد النوري على الانستغرام ولا على تويتر؟ على الانستغرام. على الانستغرام. لا كله على الانستغرام وتويتر نفسه. والله اموركم تمام. والله ان شاء الله دائما يا رب هيك تطلع علينا بكل هالمعلومات الحلوه. شكرا لك. سعدت بلقائكم. شكرا. مع السلامه. دكتور خالد ابراهيم النوري، البروفيسور في جراحه الانف والاذن والحنجره، جامعه الملك عبد العزيز جده والعيادات الاولى الحديثه. اذا عم تتصلوا هلا تسالوا وتستشيروا الطبيب ترى خلص البرنامج، صار لازم اختم. وقلكم انه جسي بعد لحظات نطرتكم تكون